Audio Jungle. يتعلق بتقييم السياسات العمومية الدستور خاصة من الإنسان من خلال ارتباط المغرب كل البلاد المغربية بحقوق الإنسان كما هي متعارف عليها الرجال بطريقة أخرى آلية الحماية الدولية، آلية المعاهدات التعاقدية والمصادر الخاصة وآلية الإعلام الدولي الشامل، ثم ننتقل إلى الوثيقة الدستورية وكيف تناول المشرع الدستوري في الوثيقة الدستورية خاصة ما بين الفصل 160 والفصل 191 التي تنص وتحديد المؤسسات التي تحكم التقاليد الثانوية كمنظمات تقوم بالدفاع بالنقص. فماذا عن الآليات وآليات الحماية الدولية؟ هذا الشيء اللجنة المعنية بالحقوق السياسية والمدنية مرتبطة بالعهد الدولي الخاص بالحقوق السياسية والمدنية. اللجنة المعنية بالحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية مرتبطة بالعهد الدولي الخاص بالحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية. لجنة حقوق الطفل مرتبطة بالاتفاقية الدولية لحقوق الطفل. لجنة حقوق المرأة مرتبطة بالاتفاقية الدولية لمناهضة أشكال التمييز ضد المرأة. لجنة حقوق العمال المهاجرين مرتبطة بالاتفاقية. لجنة مناهضة التعذيب مرتبطة، إذا هناك 10 لجان مرتبطة ب10 معاهدات. هذه اللي كتسمى في الفقه الحقوقي الدولي بآلية المعاهدات أو الآليات التعاقدية. المغرب صادق على جميع هذه المعاهدات. آخر ما صادق عليه المغرب هو البروتوكول الاختياري الملحق باتفاقية مناهضة التعذيب. صادقنا على اتفاقية مناهضة التعذيب، وكان النقاش حول المصادقة على البروتوكول الاختياري. تمت المصادقة عليه إذ بانت تنظيم المغرب للمنتدى العالمي لحقوق الإنسان خلال نوفمبر من السنة الماضية. إذن هناك التزام، خلاصة هذا الأمر هناك التزام للمغرب بإعمال مقتضيات حقوقية كما جاءت في الدستور في مجال السياسات العمومية المرتبطة بمجال حقوق الإنسان أمام المجتمع الدولي من خلال آليات التعاقدية. كذلك الآلية الثانية هي آلية الاستعراض الدولي الشامل. هذه الآلية تم إحداثها على المستوى الدولي من بعد تأسيس المجلس الدولي لحقوق الإنسان سنة 2006، وهو المؤسسة الحقوقية الدولية التي تجتمع 3 مرات في السنة بجنيف. الآلية للاستعراض الدولي الشامل هي تقرير شامل تقدمه كل حكومة عندما يأتي دورها يتعلق بمدى إعمال تلك الحكومة أو تلك الدولة لكل القوانين المالية في كل القوانين المرتبطة بالسياسات العمومية في مجال حقوق الإنسان. هناك الآلية الثالثة وهي المساطر الخاصة. المساطر الخاصة فيها جوج. هناك المقررين الخاصين بحال اللي جا مثلا جاو عندنا مقررين خاصين. آخر مقرر مشهور تعرف واحد الزوبعة إعلامية ومتابعة هو المقرر الخاص المكلف بمناهضة التعذيب خوان مانديز. هذا أرجنتيني وكان مناضل حقوقي ومعتقل سابق وكفاءة حقوقية دولية، وبالتالي أصبح الآن خبير دولي وتعطته صفة مقرر خاص. إذا المقررين الخاصين هذو يزورون أي بلد بطلب من الدولة الحكومة، كان توجه لهم دعوات لزيارة البلد، استماع لك كل الأطراف، حكومة، فاعلين مدنيين، فاعلين سياسيين، ضحايا مثلا بالنسبة للتعذيب. يقدم تقريره، يراسل الحكومة المعنية بما خلص إليه التقرير، يتلقى جواب الحكومة ثم يصدر توصيات الأخيرة. هناك آلية أو الجزء الثاني من آلية المساطر الخاصة هي فرق العمل الأممية، بحال مثلا اللي زارنا فريق العمل المعني بالاعتقاد التعسفي
لما زار المغرب في دجنبر 2013 واصدر توصيات خاصه. واليوم فريق العمل صدر 4 ديال القرارات ديالو تتعلق بمعتقلين مغاربه موجودين مثلا في السجون، يعتبر ان اعتقالهم تعسفي، وعلى راسهم ما اشرت اليه البارح في التقرير الادبي، وهو المعتقل مصطفى الحسناوي، الصحفي الحقوق مصطفى الحسناوي، الذي اتشرف برئاسه اللجنه الوطنيه المطالبه باطلاق سراحه التضامني معه. فريق العمل المعني بالاعتقال التعسفي اصدر قرار في 17 يناير 2014 يقول للحكومه بضروره اطلاق سراح هذا المعتقل لان اعتقاله اعتقال تعسفي. اذا لاحظوا هذه الاليات التعاقديه والمصادر الخاصه بشقيها فرق العمل والمقررين الخاصين وآية الاستعراض الدولي الشامل، كلها آليات في أجزاء كبيرة منها تتعلق بتوصيات تصدرها إلى الحكومات من أجل تبني سياسات عمومية واقعية وواضحة في قضايا حقوق الإنسان. عندما ننتقل إلى المغرب سنجد في ديباجة المغرب في ديباجة الدستور المغربي أن المملكة المغربية العضو الفاعل النشيط القوي في المجتمع الدولي، انطلاقا مما يقتضيه التزام البلد بمضمون معاهدة المواثيق الدولية، فإن المملكة المغربية تعلن تشبثها بحقوق الإنسان كما هي متعارف عليها دوليا. كان هناك التزام صريح للمغرب بهذا. بمعنى آخر أن المغرب يلتزم بما تتضمنه الاتفاقيات ويلتزم بما يصدر عن الآليات التعاقدية، يعني آلية المعاهدات والمصادر الخاصة والاستعراض الدولي الشامل من توصيات الالتزام بها. عندما ننتقل إلى الوثيقة الدستورية كما أشار إلى ذلك الأستاذ أدمينو، الدستور الحالي بالفعل عرف واحد النوع من تطور على مستوى الهندسة الدستورية التي أتاحت مجالا أوسع وأرحب لمقتضيات جديدة تتعلق بصون مجال الحقوق والحريات وإعمالها في السياسات العمومية. لما كنجيو الوثيقة الدستورية كتلاحظوا أن دساتير 62 70 72 92 96 كانت تخصص الباب الثاني في الوثيقة الدستورية للمؤسسة الملكية. كنا كنتكلموا على الأحكام المبادئ العامة في الفصل الأول. الفصل الثاني أو الباب الثاني عفوا يتعلق بالمؤسسة الملكية. اليوم الباب الثاني من الوثيقة الدستورية يتعلق على الحقوق والحريات من الفصل 19 للفصل 40، بمعنى أنه تم هناك نوع من الرفع من سمو التنصيص الدستوري على مجال الحقوق والحريات، يعني أعطت قيمة أكثر لأن الدستور جاء في خدم حركة 20 فبراير وفي مطالب شعبية تتعلق بالحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية ويافطات ولافتات وتصريحات حركة 20 فبراير والمساندين لها من الحركة الحقوقية والنقابية والسياسية كانت ذات نفحة حقوقية أساسية لأنها تطالب بالحرية والديمقراطية والمساواة واحترام حرية الإرادة إلى آخره. عندما دائما داخل الدستور نجد أن المشرع الدستوري في الفصول ما بين 160 و 171 يتحدث عن مجموعة من المؤسسات التي أصبحت مؤسسات دستورية بموجب وثيقة 1 يوليو 2011 ملزمة بتقديم تقارير سنوية تتعلق بمجالها وهو جزء من السياسة العمومية المتبعة في مجال حقوق الإنسان أمام البرلمان يكون مدفوعا بالمناقشة. هذا هو مضمون الفصل 160. الأمر يتعلق طبعا بالمؤسسات التالية وهي جميع المؤسسات، أعتقد جميع المؤسسات لها بعد حقوقي ومجال اشتغالها حقوقي. مجلس الوطني لحقوق الإنسان، مؤسسة الوسيط، مجلس الجالية المغربية بالخارج، الهيئة المكلفة بالمناصفة ومحاربة جميع أشكال التمييز، الهيئة العليا لاتصال السمع البصري، مجلس المنافسة، الهيئة الوطنية للنزاهة والرقابة من الرشوة ومحاربتها، المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي، المجلس الاستشاري للأسرة والطفولة، والمجلس الاستشاري للشباب والعمل الجماعي. لاحظوا كلها مؤسسات
لها بعد حقوقي في مجال الاشتغال، بمعنى أن المشرع الدستوري اليوم على مستوى إعمال مقتضيات الدستور في مجال السياسات العمومية واضح جدا، لكن على مستوى التطبيق عشنا اليوم تقول اليوم يعني أقصد الولاية الحالية تجربتين: تجربة تقديم المجلس الأعلى المجلس الأعلى للحسابات رغم أنه لا ينص عليه الدستور في الفصل 160 161، ولكن في الفصل المتعلق به في الباب المتعلق به حتى هو كذلك ملزم بتقديم تقرير سنوي يكون متبوعا بالمناقشة، يعني عشنا التجربة. تقدم المجلس الوطني لحقوق الإنسان بتقرير. كاين شنو وقع؟ تقرير تقدم في يونيو 2014. النقاش امام البرلمان ما تم حتى لهذه شهرين، يعني قبل اختتام السنه التشريعيه السابقه، سنه بكاملها وقع فيها ما وقع على مستوى حقوق الانسان. رئيس المجلس الوطني لحقوق الانسان اثار العديد من القضايا، وكان تقرير باش نكونوا موضوعيين كان تقرير مهما من حيث الحمولة الفكرية ديالو والتوصيات، وكذلك التنبيهات التي وجهت هذه المؤسسة إلى السلطات العمومية لكي تأخذ بعين الاعتبار في مجالات السياسات العمومية المتبعة، سواء في برمجة مجالات الاشتغالات الحكومية على مستوى كل قطاع وحتى على مستوى القانون المالية. يجب أن يبدو واضحا وبارزا مستوى التزام الدولة المغربية عندما تمارس سياسة عمومية في مجال حقوق الإنسان. يجب أن يبدو ويبرز بشكل واضح مدى إعمالها في مقتضيات الدستور المرتبطة بمجال حقوق الإنسان. إذا التجربة الآن هي في مرحلتها التأسيسية. نتمنى أن تنتقل من مستوى الاستماع وإثارة الملاحظات وجواب الوزراء، لأن لاحظتوا الجلسة اللي دازت في مجلس المستشارين ديال التقرير ديال المجلس الوطني للإنسان ناقشت باقي مازال ما تناقشتش المجلس النواب، يلاه المجلس المستشارين اعتقد شهرين ديال الذي أجاب هم الوزراء المعنيين، يعني كل اللي شاركوا في التقرير: وزير الصحة، وزير الداخلية، وزارة العدل، أظن القطاعات اللي مازال كنتذكر في الأجوبة ديالهم. لكن اليوم اللي مطلوب حتى هذه المؤسسات، ولو أنها مؤسسات يتحدث المشرع الدستوري على أنها مؤسسات مستقلة، يجب أن تخضع لرقابة معينة. ما يمكنش المجلس الوطني لحقوق الإنسان، المجلس الأعلى للجالية يبقاو خارج المساءلة. من سيسائل هذه المؤسسات؟ من سيسائل هذه المؤسسات؟ المجلس الوطني الرئيس جا قدم التقرير، ولكن المساءلة أو الأجوبة اللي كانت بناء على التدخلات ديال البرلمانيين جاوبوا عليها الوزراء. مزيان يجاوبوا الوزراء، ولكن هذيك المؤسسة على مستوى المتابعة ديالها ديال ما تضمنته تقارير تقييم السياسات العمومية كل في المجال الاختصاصي، يجب أن تكون هناك متابعة وأن تبقى محطة متابعة. إذا هذه النقطتين مهمتين على مستوى الدولي وعلى المستوى الوطني، على مستوى الآليات التعاقدية والمصادر الخاصة وآلية الاستعراض الدولي الشامل، يعني ميكانيزمات الأمم المتحدة، وكذلك على مستوى الوثائق الدستورية، هما آليتان مهمتان فيما يتعلق بتقييم السياسات العمومية خاصة المرتبطة بمجال حقوق الإنسان ومدى إعمالها بمقتضيات الدستور. أكيد هذا النقاش سيحضر داخل مجالات النقاش على مستوى الأخرى والحريات الحقوقية الأخرى وعلى مستوى الوطني وداخل